نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، ولسان أهل الجنة عربي. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، أريد أن أخطب أمام حضراتكم خطبة وجيزة حول موضوع فضائل اللغة العربية. العربية لغة القرآن، لغة كتاب الله عز وجل، ولا ريب أن القرآن كلام الله جل وعلا. فضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على سائر خلقه، ولا يختلف فيه اثنان أن القرآن سيد الكتب السماوية، فلغة القرآن سيد اللغات العالم، والقرآن أفضل من جميع الكتب، فلغته أفضل من جميع اللغات. إخوتي في الله، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، بعثه إلى الخلق كافة، إلى العرب والعجم، إلى الأسود والأحمر، ولكنه ولد في بيت عربي، ولغته لغة عربية، وهو سيد البشر وأفضل الرسل. واختار الله عز وجل أفضل رسله من العرب، فيدل أن لغته أفضل من جميع اللغات. نبينا عليه الصلاة والسلام سيد ولد آدم، فلغته سيد لغات بني آدم. إخوتي في الله، العربية لغة أهل الجنة، وأهل الجنة أفضل خلق الله، فلغتهم أفضل لغات خلق الله. ولله در القائل حيث قال: لغة إذا وقعت على أسمائنا، لغة إذا وقعت على أسمائنا كانت لنا بردا على الأكباد. ستظل رابطة تؤلف بيننا، ستظل رابطة تؤلف بيننا، فهي الرجاء لناطق الضاد. مع السلامة.